جميع واحد ذاق هذا الكاطو هبل عليه من قوة البنه، يجي يقطر بالبنه وكامل حوسوا على الوصفة. انا سميته براونيز بوينو، يجي يتفتت في اليد قبل الفم. ما تنساوش تخلوا les commentaires، abonnez كالعادة، ونروحوا نوجدوه كيف كيف. والحاجة نوجدوها الخليط تاعنا الاول اللي فيه الشيكولا والزبده، نديرو فوق حمام مائي باش يذوب معنا. راني نخليكم مقادير اسفل الفيديو. اما الخليط الثاني اللي يجمع بين الفارينه والمايزينا والكاكاو والحفنه تاعنا تاع الجوز وخميره الحلويات. بالنسبة للخليط تاعنا الثالث اللي فيه 4 حبات تاع البيض مع السكر الناعم، نخلطوهم مده 7 دقائق باش نتحصلوا على مزيج ابيض. نضيفوا له الخليط الثاني بالتدريج باش ما تطيحش معنا هذيك la mousse، ونضيفوا له الخليط الاول تاع الشيكولا تاعنا اللي خليناها ذابت وبردت مليح. خلطوا مليح باش نتحصلوا على هذا القوام. نجيبوا السنيوه تاعنا اللي كنت درت papier cuisson، نطيبوه على 180 درجه لمدة طهي من 15 دقيقة ل 20 دقيقه. نخلوه يبرد مليح باش نقطعوه على هذا الشكل. نضيفوا له كريمة البندق، نزيدوا الحبيبات تاعنا تاع البندق ماشي ضروري، نديروهم في المجمد لمدة 20 دقيقة باش الكريمة تاعنا تشد روحها. نقلاصيهم، نزينوهم كيما حبيتو. نتلاقاو في وصفه جديده، نستنى في التفاعل تاعكم.